بسم الله الرحمن الرحيم. يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا حليم يا كريم. يا ذا العرش المجيد يا الله يا حكيم يا قديم. يا ذا العرش المجيد يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا ظاهر يا باطن. يا ذا العرش المجيد يا الله يا حنان يا منان. يا ذا العرش المجيد يا الله يا هادي يا بادي. يا ذا العرش المجيد يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا وكيل يا كفيل. يا ذا العرش المجيد يا الله يا جليل يا جميل. يا ذا العرش المجيد يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان الحنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم. وإذا أردت أمرا فإنما يقول له كن فيكون. يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا حليم يا كريم. يا ذا العرش المجيد يا الله يا حكيم يا قديم. يا ذا العرش المجيد يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا ظاهر يا باطن. يا ذا العرش المجيد يا الله يا حنان يا منان. يا ذا العرش المجيد يا الله يا هادي يا بادي. يا ذا العرش المجيد يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا وكيل يا كفيل.
يا ذا العرش المجيد يا الله يا جليل يا جميل. يا ذا العرش المجيد يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان الحنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم. وإذا أردت أمرا فإنما يقول له كن فيكون. يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا حليم يا كريم. يا ذا العرش المجيد يا الله يا حكيم يا قديم. يا ذا العرش المجيد يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا ظاهر يا باطن. يا ذا العرش المجيد يا الله يا حنان يا منان يا ذا العرش المجيد يا الله يا هادي يا بادي يا ذا العرش المجيد يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا وكيل يا كفيل. يا ذا العرش المجيد يا الله يا جليل يا جميل. يا ذا العرش المجيد يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان الحنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. وإذا أردت أمرا فإنما يقول له كن فيكون. يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا حليم يا كريم يا ذا العرش المجيد يا الله يا حكيم يا قديم. يا ذا العرش المجيد يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا ظاهر يا باطن يا ذا العرش المجيد يا الله يا حنان يا منان يا ذا العرش المجيد يا الله يا هادي يا بادي يا ذا العرش المجيد يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا وكيل يا كفيل يا ذا العرش المجيد يا الله يا جليل يا جميل يا ذا العرش المجيد يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، المنان الحنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. وإذا أردت أمرا فإنما يقول له كن فيكون.